غنديرو؟ حنا قلنا ليه ما يجيش. تكوني كتزوجي بعدا شي تزويجه مقاده عاد غير منك، تا مقردوك تقلبي عليهم مقردين اكثر منك. حسني خويا واخد l'ordonnance من المريض ديالو، مشى كذا الباب. ديال اش؟ هذا سيدي كيتعطى للناس اللي عندهم امراض نفسية وعصبيه، والسي مهدي كيتدروغا به. هذه الثقة اللي كندير فيك هكا ترجع ليا انت؟ بغيت تخرج ليا شمكار، تضحك فيا اللي سوا واللي ما يسواش. اش بان لك نقلبوها معجون؟ بنين والله الا بنين، معنا فيها الجوع. بلاتي شوية نشوفوا البنه فين توصلك. كلشي كيضرني راسي وكلشي كلي. بسم الله الرحمن الرحيم، عاد كانت لاباس. صافي بلاش عليك بنتي كاع هاد المدرسه. والله حتى حشومه عليك هادشي اللي كديري في خالتي. عرفتي الا ما كانش ولد شكون وشكون الفيلا والطوموبيل، والله ضربت معاه في الضربة. اللي دار راسو في الكبيرة كيعطيها له مولانا كبيره. ومع من عندك هاد ال rendez-vous؟ نجوى هي ندى اللي هضرت لك عليها، وهذه نجوى اختي الصغيره. فيك شي حاجة كتشبهي الماما ديال بصح. حتى واحد ما غيعوض ماماك. Je te présente منى، صديقه قديمة ديالي، وبيني وبينك تقدر تنفعك مزيان. انت اللي غتعيط ليا؟ انا اللي نعيط لك. شي نتوما بجوج كتعرفوا تحاماو مزيان. واو بزاف هادشي بزاف. مهدي. مهدي. انت علاش كيغوتوا؟ مالهم مالهم؟ مهدي مهدي شنو؟ مهدي مالو؟ بشوية بشوية بشويه. مالو؟ رجعوا لله ماشي نهزوها، عاوني. هاك. غير مغيب. انا سونتو la clinique. لا لا غير دايخ ماشي ضروري. مهدي. يلا نطلعوا البيت. مالو عادل؟ ها؟ كيفاش مغيب؟ شي حاجة. كيفاش ولدي واكل شي حاجة؟ عندك امشي عليك امشي. مالك حبيبي، مالك حبيبي. مهدي مهدي ولدي شنو كاين؟ مهدي مهدي راه هنايا، راه هنا. بشوية بشوية بشوية. مهدي ماما calme-toi calme-toi عافاك. غير بشوية. حبيبي اولدي اولدي جاوب ماماك. مالك اولدي؟ غير بشوية، انا غادي نجيب la mallette ديالي ونرجع. مالك اولدي شنو عندك؟ شوية عليه انت كتحركي بحال هكا شوية. ما جاوبنا مهدي، هضر معايا ادريس ما كيهضرش. مهدي انا مزوقه فيك حبيبي. ماما عافاك ماما. شنو عندك اولدي؟ شنو عنده؟ شنو عنده؟ مالو ما كيهضرش؟ مالو ما كيهضرش؟ مالو ما كيحلش عينيه؟ هو جاي عادل هذا. ما كيهضرش كاع. شوية عليكم. ما كيهضرش. ماما calme-toi calme-toi. عادل جيب حبيبي، جيب شنو طرا لخوك. شوف. ماما صبري شوية. الله يرضي عليك اولدي مزوقه فيك. شنو كاين اولدي؟ شنو كاين؟ عادل نقول لها حبيبي شنو كاين؟ ماما غير صبري. نقول لها الله يرضي عليك. مالو شنو وقع لي؟ انا كنشوفها ماما. واخا حبيبي واخا. هادي نعيط l'ambulance، نعيط l'ambulance ياك؟ غير غير بشوية خليه يدير خدمته، علاش غادي نعيطوا حنا l'ambulance؟ ها هو عادل معاه. غيموت ولدي. ماما شمن غيموت؟ الله يهديك. je suis désolé ولكن كلشي يخرج، يلا كلشي يخرج. لا انا ما غنخرج، لا ما غاديش نخرج، انا نجلس مع ولدي. يلا قالنا نخرجوا يعني نخرجوا. قلت لك سكتي. الله يرضي عليك، خليني معاك عافاك. ماما قال لك عايزه خرجي ماما عافاك. خليني عافاك ادريس. صافي خليه يدير خدمته عافاك، الله يرضي عليك. صافي دي ماماك عافاك عايزه. يلا عزيزي حتى انت. لا لا ولدي انا ما نقدرش نخرج، انا نبقى حنا حداك ولكن ما غاديش نهضر. انت يا ربي سلام. خليك بحال هكا. La tension عنده مزيانه. الحمد لله. شنو نديرو دابا؟ ولدي عادل سمعوا بعدا شنو كيقول. ها؟ خاصنا نعرفوا مع من كان. علاش؟ باين كامي ولا واكل شي حاجة. هدي شوف فيها. عزيزي انت كتعرف صحابو؟ لا كنعرف شي واحد ولا جوج. راه تليفونو غادي نجبد لك النمرة، وعنده واحد صاحبو سميتو بناني نعرفو. ما عندوش تليفون. انا غادي نعيط ليه، يا ربي يكون تليفونه مشغول. هدي خليك هكا. يا ربي السلامة، يا ربي يا ربي السلامة. هادي la sonnerie ديال مهدي. نقدرش انا نجاوب. نجاوب شنو نقول لك؟ لينا المعجون. عندك يكون تفروح. دابا واش حنا في هذا الشيء ما عرفناش شنو واقع للدري؟ راه يقدروا يكونوا كيكونسونيو وكيقلبوا على التليفون. هاكا السي الفهامات جاوبوا انت نيت فهامات الخاويه. الو. الو، انت صاحب المهدي ياك ولدي؟ oui عمي، راه مهدي نسى عندي التليفون في الطوموبيل. لا، هو المهدي وصل للدار. واش تقدر تجيب له هذاك التليفون عافاك؟ واخا. لا، واخا خليك معايا انا، هو خو غادي يهضر معاك. oui خويا، كيبقى مهدي؟ كان دايخ شي شويه، mais heureusement j'ai sauvé la situation. دابا فاك بغينا التليفون ديالو، بغيت ندوي معاك باش نعرف اين دوا نعطيه. واخا، انا شوية ونكون عندك. واخا، شكرا. شنو قال لك؟ قال لك هو جاي. خصنا نمشيو عندهم. واش من نيتك انت باغي تمشي عندهم برجليك؟ شنو كيسحاب ليك؟ راه خصنا نمشيو عندهم. لا خويا، انا تعطلت بعدا على الدار، ما قاده على مشاكل معاهم. ما غادا فين؟ هذه هي السحبه. مهدي راه عشيرنا، وخو قال لي ضروري خصو يهضر معايا باش يعرف شنو واقع ويقدر يعتق la situation. انا راه بان ليا غير plan هذا، بغاو يعرفوا شكون في صحابو اللي كيوكلوا المعجون. plan ولا ماشي plan ما كيهمناش، المهم هو صاحبنا ما يكون واقع ليه والو. سير الرجوله، سير انت عنده، حنا ما قادين اخويا على مشاكل. حطنا له حنا باب ديورنا وسير، الله يسهل عليك. انا غنمشي حيت ماشي شمعتها في حالكم. الله يسهل عليك. خلط. ضغط كاين زحام، زحام هما. شوية عليك. مالو عادل مالو؟ كده خضر ضحكوا. لا c'est bon، انا معاه دابا، ما محتاجش. مهدي حاول ترتاح دابا، نعس، حاول ترتاح دابا. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. حقي في أرض با غادي ناخده. زمان ولا قصار غادي ناخدو. خلي فيه ديمارة باش يعرف الوقوف قدام العطي اش كيسوى. أدرى اسمحي لي، با ما خلاش ليا الوجه اللي يشوفك. الهضرة هي اللي غتوصل صوتنا لجميع القبائل. ومعيطاش عندك ما تعطي. سالف عذراء، قصة امرأة، قصة الشجاعة وقوة الكلمة. جبدت علينا النهار. انا المرة اللي غنتزوج بها انا اللي غادي نختارها ماشي انت. والحب ما دار فيا ونستني. سالف عذراء، حكاية الحق والعشق، كل خميس مساء في رمضان على الأولى. رمضان أحلى على الأولى. صوين تقدروا ديروه بطريقة اخرى مع اريال بوتس. الحوايج البيضين بوتس، مخطين بوتس، الطبايع بوتس، اولا تقدروا بوتس 3 en 1، ينقي، يحيد الطبايع ويعطي اللمعان. ايوا اش كتسناو؟ اختاروا النقاوه، اختاروا بوتس. يلي اديت لي حياتي في حبك طعم ولون، مش هتنازل عنك ابدا مهما يكون، مش هتنازل عنك ابدا، مش هتنازل عنك ابدا مهما يكون، ابدا ابدا. انترنت هنفضل دايما طول العمر، هنفضل دايما ماروك تيليكوم مهما يكون. مع fibre optique إلى غاية 200 ميجا لاتصالات المغرب، عالمكم يبقى ديما معكم أينما كنتم. مهما يكون. عيش الحياة بالستايل ديالك، بالستايل ديالك مع تشاومي تزيان وتحلى كل ايامك. عيش الحياة بالستايل ديالك، بالستايل ديالك مع تشاومي تزيان وتحلى كل ايامك. أنا أحمد شوقي، كيعجبني نبدل الستايل ديالي، واللي كيعجبني كتار هو هاتف مي 11 لايت من شاومي. مي 11 لايت، الهاتف اللي غيخليك تعبر على ستايلك. موني good موني، تعالوا تذوقوا معايا موني، ديما موني. كنحضروا بها حلوة لذة منها والخبز شهوة منه. موني هاكو موني، المسمن هو موني والحرشة موني، وكل ما تشهيتي ديما ديما موني. موني ديما ديما ضاحكين. محمي طبيعيا وسط جبال الأطلس، كيستخرج الصفاء ديالو من قمة 1100 متر. بعد رحلة طويلة في أعماق الأرض، كل قطرة كتستمد معادن مفيدة وصفاء تام. الماء المعدني الطبيعي سيدي علي، صافي حيت خالي من النترات ومتوازن بالمعادن الأساسية للجسم، مثالي ليكم واليوم. سيدي علي، الصفاء فيكم. When your dreams come around, they never let you Be the best every day. في كل دار كاين couple كيتسنى اللازان تحمر، وكاين بنية كدير الدروس الإضافية. في كل دار كاين مرة ديما كتصور طيابها، وكاين هداك اللي يلاه حدو الكيتشوب. في كل دار كاين رسام اللوحة ديالو هي حوايجو، وكاين اللي خبير في علم التوازن. وفي كل دار كاين شيف كتعترف بها كاع العائلة. وانا في داري كنعترف غير بجودة مقارونية داري. مقارونية داري ما تخطى داري. بفضل الفعالية ديالو والرغوة اللي فيه، ميو كيقضي على جميع أنواع الدهون في الغسلة الأولى. وباش غسيل المواعن يسالي دغيا، ميو كيقدم لكم حصريا أحسن تركيبة كاينة، التركيبة الثنائية، تركيبة فيها جوج د الناس وربعة د اليدين. وواخا ما كاين ما أحسن من فعالية ميو في غسيل المواعن، راه ما كاين ما أحسن من نتعاونوا على الشقا باش نساليو دغيا ونستافدوا من وقتنا مع أعز الناس عندنا. ميو، نتعاونوا على الشقا. ماجيكس بتركيبه Exoenzyme الحصريه كينظف حويجاتكم من الاعماق وكيقضي دغيا على جميع الطبايع الصعيبه بكل فعاليه. ماجيكس، الفرق اللي يريحك. الإتقان سر شهيواتي اللي كنحضر بيدياتي. اش منك يا أطباق عصرية وكسكسو في القصرية وحتى السفة والشعرية، والجلسة ما تزيان غير بأتاي الإتقان. ويا الحباب، أجي ونحضروا آلات الوصفات باش نزينوا طبلتنا بأحسن الشهيوات. مع الإتقان فرحتنا كملات. الإتقان، من السمية يبان البرهان. وليداتنا مومود عينينا، واللي قدينا عليها انا وباهم كنديروها باش نتهناو عليهم الا غدا ما بقيناش في هاد الدنيا. سمعنا من عند الجيران على l'assurance هبه. شديت راجلي من يدو، مشينا عند البريد بانك. دخلنا غير باش نسولو وخرجنا بجوج مسوريين، حيت فاش فسروا لينا باللي خاص غير la carte nationale و 125 درهم في العام باش تضمن الدراري 1.5 مليون، زعمنا في البلاصه. تأمين هبة كيضمن مبلغ مالي يسلم في الحين لأولاد المؤمن في حالة الوفاة إلى قدر الله. التأمين الاقتصادي منتوج بضمانة تأمين الوفاء. البريد بانك، لكل المغاربة. ماما عطاتني 5 دراهم، قالت لي جيب جوج بيضات ب2 دراهم، خبزة بدرهم، نعناع بدرهم، غتبقى لي درهم. عندك درهم، عندك تويست. فالنسيا تويست، عندك درهم، عندك تويست. الله اكبر. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آتي سيدنا محمدا الوسيلة وفضيلة الدرجة الرفيعة، وبلغه اللهم المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد يا رب العالمين. اللهم سمعنا وأطعنا يا رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماما عافاك، s'il te plaît، calme-toi، tout va passer ان شاء الله. يا ربي، هادي لولدي أمطرة. راك ما ولا كلا ولا شم شي حاجه. ايوا ça va passer. J'espère. عطيتو un calmant، دابا راه نعس. كنت عارفه غطرى شي حاجه بداك الويل اللي كيكمي. ماما، واش شويه sérieuse؟ انت عارفه هادشي غيوقع ليه وخبيتي علينا. واش غندير؟ كان تيوعدني كل خطره يقول لي غيقطع، وبابا قال لي هادي غير نزوه كيدوزو منها كاع الشباب. شت تخربيقه ماما، واش انا عمرني تحششت ولا كميت كاع؟ هادشي اللي طلع ولدي، وقف مع خوك الله يرضي عليك. والله يدير شي خير وصافي. انا نتسنى صاحبو دابا يجيب لنا التليفون ديالو ونعرف شنو خدا. Bon، انا نخرج على برا نتسنى نشم شويه ديال الهواء. Calme-toi، calme-toi، اجي بيتك دابا ترتاحي و tout va passer ان شاء الله. يلا. انت صاحب مهدي؟ اه، كيبقى مهدي؟ هذا التليفون ديالو. شكرا. قول لي شنو سميتك بعدا؟ هيثم. قول لي هيثم، كيفاش وصل صاحبك لهذه الحاله؟ شوف، ما تخافش، غير ضروري تقول لي شنو وقع ملي تلاقيتو حتى تفارقتو، اي حاجه تفكرتي على ود صاحبك. كيبقى هو بعدا شويه؟ الا قلتي لي شنو وقع غادي يكون مزيان. واخا، انا نعاود لك. كنا جالسين مع صاحبنا كنضحكوا كنلعبوا، واحد صاحبنا فرق علينا المعجون، ومهدي خدا واحد الطرف شويه، بقى شو هذاك بقى تيغوات، بغى ينتحر، فهمت؟ وهذا الطرف هذا قداش؟ كبير ولا؟ لا، هي صغير، هي صغير. الطرف صغير دار ليه بحال هادشي؟ ما عرفت. وعلاش نتوما ما دار لكم والو؟ صافي هادشي ما تفكرتيش شي حاجة اخرى؟ لا هادشي اللي عاقل. واخا. يا ربي يا ربي يا علي، راك عالمي سيد ربي بحالي. يا ربي لا توريني باس في ولدي. يا ربي فرج ضيقتي، يا ربي فرج ضيقتي، يا ربي حبيبي شافي لي ولدي، يا ربي خرجني من هاد الضيق، يا ربي يا ربي انا مزوقه فيك، يا ربي عيد، يا ربي شوف لي من حال ولدي، يا ربي لا توريني فيه معنى، يا سيدي ربي انا مزوقه فيك، يا ربي انا مزوقه فيك، شوفي لي ولدي وشوف من حاله، يا ربي لا توريني فيه محنة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا ربي يا ربي وقف ليا مع اختي ندى، يا ربي شافي ليا بنتي اسماء، يا ربي يا ربي وعطي لنا داكشي اللي نوات في خدمتها وفي حياتها، يا ربي وعوض لاختي حنان، يا ربي لا توري لهاد البنات ايامات بحال اياماتنا، يا ربي يا ربي جعل ايامهم احسن من ايامنا، يا ربي يا شافي يا عافي يا سميع الدعوات يا ارحم الراحمين، يا ربي خلي لي الطيب وخلي لي بنياتي وخواتاتي، يا رب العالمين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. صافي مراتي الحبيبة، صافي صافي، ما ديريش في راسك هاد الحالة، ثقي بيا، هادشي كامل واحد النهار غادي يدوز وغادي ننساوه. يا ربي انت السبب في هادشي كله، لا طرات لولدي شي حاجة ما نسمح لك لا دنيا لا اخره. عارفك مراتي انت معصبة دابا وما كتعرفيش شنو كتقولي. لا عارفه شنو كنقول، ما عرفتيش تكون اب العايده وعادل، قلت ماشي مشكل، اصلا انت ماشي باهم، لكن الزمان وراني انك ما تصلحش تكون اب حتى لولدك اللي من صلبك. لا لا قولي اللي بغيتي، والله ما نجاوبك. يلا جاوب جاوب، لا عندك باش تجاوب. ملي دخلتي لحياتي وانا من مصيبة لمصيبه، ملي عرفتك درت كاع الحوايج اللي ما عمري ما عرفت نديرهم. ظلمت. عرفتي شنو هو الظلم ادريس؟ الظلم هو انك تخلي واحد اخر يخلص في بلاصتك. انا اللي كان خصني نكون في الحبس، ودابا كتخرجي على كبدتي. على شنو هذاك اللي تما؟ ماشي كبدتي حتى انا. انت عندك شي كبده انت؟ اللهم تعالى يسامح لك. شتي انت وانا عمر سيدي ربي ما غيسامح لينا. لا انا بالعكس الحمد لله ربي مسامحني. شوفي انا كيفاش داير، شوفي حالتك كيفاش دايرة، نهار كامل وانت قهوة كحلة مزيان. صباح الخير يا ماما. ماما صباح الخير. صباح الخير. كاين شي فطور؟ ما وجدت والو، سيري وجدي راسك بيدك. شوفتك شي حاجة نوجدها لك معايا؟ لا ما عندي منين يدوز اكولي. والله حتى تفطري معايا ماما، ومن ايدين هدى بنت حنان. يلا هدى ما تحكريش عليا بليتي، ما عندي منين يدوز كولي انتي. دابا مالك ماما دايرة في راسك هاد الحالة؟ علاش هزاها منين تقالت؟ شنو طرا كاع؟ ما عنديش الزهر، هادشي اللي واقع في هاد الدنيا، ما عنديش الزهر. ما كاينش شي راجل اللي بغا يصدق ليا، واخيرا غنكمل حياتي انا بوحدي. ياك ماما بوحدك، وانا اش كندير هنا؟ انا راه بنتك واختك وصاحبتك وحتى خالك، راهي ما عنديش شلاغم وصافي. كاين شي حوايج وليتي كاع ما كنضحكوا فيهم، انتي راه ما عارفه والو حيت باقا صغيرة. انا عارفه راسي باقا صغيرة، ولكن راني فاهمه كلشي. ماما راه كون كنت بحالك، عندي بنتي وبداري وبصنعتي وبمحلي وكندخل طرفه الخبز، والله ما نتسوق لشي قرض. خفتيني يا اختي، كنت غنعمي عيني. اسمحي لي، انا وليت غير كنخربق هاد الايامات، وليت بحال شي مسطيه. مالك ياك لاباس؟ ياك مال داكشي ديال حنان؟ انا بعدا فرحانة تفكات من داك الويل. اش من حنان؟ انا راه اسماء اللي خلعاني هاد الايامات، راه ولات ماكلتها قليله وحتى نعاسها وحتى مالها ولات غادا وكتبال. غتكون غير عيانه بالقرايه. وإلا بغيتي نديها معايا la clinique هاد الصباح. بصح ديري ليها الراديوات كلهم وما تضربي حسب الفلوس. هاكي بلاتي، هاكي هاد البركة، ولا خصك نزيدك. حشومه اختي، هذا راه معيور. اسماء قبل ما تكون بنتك راه اختي. لا لا خدك انت راه بنتي ماشي اختي. صافي سيري فيقيها باش توجد راسها وتمشي معايا. واخا، وحتى انا نلبس جلابتي. اجي، اش غتلبسي جلابتك؟ ونمشي معاكم، لا تمشيو تحتاجوا الدم من عندي ولا شي حاجة. واختي راه البنت غتمشي دير غير التحاليل، ما غديرش عملية على القلب. واخا اللي بغيتي، واخا غنبقى مهولة. غير سيري اختي ارتاحي وقضي شغلاتك، انا غادي نديها وندير ليها ال bilan général باش نحيدو الشك في مرة. صافي الله يخليك ليا. هاكا ولدي زيد هادي، راه البرد كاين. راه خليني نلبس كان هاك. مهدي لبس الله يرضي عليك، راه خوك كيتسناك. ماما. نعم. مهدي واجد؟ ما بغاش يلبس حوايجو. علاش ما بغاش يلبس؟ ما عرفتش. هاك لبس هادي، لبس عيب شوية. هاك حبيبي لبس هادي كتجيك زوينة. C'est pas grave. اشنو تختار، هادي ولا هادي؟ هادي يا سيدي، هادي غتلبس، هادي كي كتجي بحال توم كروز. يلا ويلا خوك كيتسناك. مهدي مهدي الله يرضي عليك يا ولدي. ماما ماما شمتني وضحك عليا وانا اللي ثقت فيه، امنته على اسرار الخدمة وعلى كل شيء، والاخر خلاني ضحكه قدام عائلتي اللي بقات فيا، هذه اللي جالسة كتقتلني. شتي انا كتبغي تعرج على بنيتي وسند لينا ظهرنا انا وياك بجوجات راه وليات. وحقرا هادي يا ماما، انا اش كندير هنا؟ قولي لي اش كدير هنا؟ انا راه راجل على 100 راجل، يهديك حالك. يلا نوضي نوضي تفطري، غنوجد لك واحد الفطور معتبر. واخ واخ. ودابا يلا ونوضي. واخا نوضي يا ماما باش تلبسي حوايجك تمشي للخدمة. نوضي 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 صافي. واش انتي مازال بيجامتك؟ اسماء راه كنهضر معاك، واش ما كتسمعيش؟ خلعتيني انا هذا. نسمع وانا كنهضر معاك وانتي حله فمك في داك التليفون. انا كيحسبني غنلقاك واجدة، عندك 5 دقائق، ما خرجتيش عندي غنمشي بحالي كتعرفيني. واخ نوضي دابا، يلا يلا دابا دابا يلا يلا صافي انا يلا. اي حاجة احتاجيتيها كدوز من عندي. حتى انا على بال، انا نقول لكم الخبر. ايوا جربي هذاك المسحوق وردي عليا. عند رخصه كتخلي نصو، اما انا ما كنت غير في اريال الازرق. ها هي الطبعة مع هذا المسحوق خاصك 2 كيسان وشوف تشوف، ومع اريال الازرق كاس واحد كيقضي على اصعب الطبايع وكيخلي الحوايج نقيين. ايوا كي جاتك هاد النقاوه وغير كاس واحد مع اريال الازرق، كاس واحد فقط لنظافه افضل. مرحبا بكم بعالم اتصالات المغرب المتصل، حيث كل أجهزتكم متصلة فيما بينها لتسهيل حياتكم اليومية. تحكموا بكل أجهزتكم عن بعد، تابعوا لياقتكم ونشاطكم الرياضي، اسهروا على راحة وحماية أطفالكم بكل أمان، ابقوا على اطلاع دائم عند دخول أو مغادرة منزلكم. مع MT Smart Life، أجهزة اتصالات المغرب المتصلة الذكية، عيشوا 100% متصلين. بزاف ديال اللحظات صغار عندها بلاصة كبيرة في قلوبنا، وكنزيدو نكبروها فاش كنشاركوها مع بعضياتنا. جماعتنا هي الأساس ديال حياتنا، وقصتنا كتعاود علينا حنا وعلى اختياراتنا. هادو حنا، وهكا كنحتفلوا باللي معانا. طون هو جولي. اكتشفي ألترا دو غذاء الشعر، عناية جديدة 3 في 1 للشعر الجائع، وصفة نباتية 98 من أصل طبيعي بالفاكهة المميزة الفائقة الغذاء، 3 استعمالات، 1 كحمام زيت أو 2 كماسك أو 3 ككريم يترك على الشعر لشعر رائع بمظهر صحي ولامع. جديد ألترا دو غذاء الشعر 3 في 1 طبيعي من غارنييه. طبيعية 100% بدون مواد حافظة. اختارينا بعناية غير الأعشاب والتوابل اللي 100% طبيعية بلذتهم الغنية، وجمعناهم في طامة البنة كنور جديدة باش نزيدوا أحسن وألذ بنة طبيعية لأطباقكم الشهية. جرب طامة البنة كنور البقر جديدة اللي تختارت الوصفة المفضلة للمستهلكين. دامة البنة كنور لذيذة طبيعية وخالية من المواد الحافظة والملونات الاصطناعية. بصحة وراحة الحديدة باك بابا. الله يعطيك الصحة. باش عرفتيها؟ وانت ليه تصورك في فيسبوك وانستغرام وسناب شات وحتى في تويتر تيباركوا لك الناس. شو راه يفرح لك اللي يبغي. ليك ليه باك بابا. شكرا. الله يخلف، الله يقوي الخير. كنكري عليها هادو فلوس l'essence. دير وشها. يلا نتمتعوا ب l'illimité مع نجمة 6 ديال انوي في جميع مواقع التواصل الاجتماعي ابتداء من 20 درهم. يلا جيبها معكم باسخى العروض واحسن réseau في المغرب. انوي معكم كل يوم. هكا ماما طيل ماما، هكا ماما لا ماما ورينا سر خبزك لبني، موني موني ما نفوتو هو احسن دقيق، الحلاوي والشهوات ديما فيه نطيق، العمة والخالة حتى انا ديما علموني عوالة باش نكافي حسان ماما. هكا ماما موني ديما ضحكي. بغيتي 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 بغيتي. بغيتي تهنى بغيتي ترتاح، كان فيك الجوع كنتي زربان. العروض اللي تشهيتي عند Electro Planète، سهلها ترتاح بأحسن lave-vaisselle غير ب 7499 درهم عوض 9999 درهم. رمضان مبارك سعيد مع Electro Planète. Gold Vision نتمنى لكم رمضان كريم. وراك الفراجة. كول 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 أو كليب باخ. مرحبا والف مرحبا مشاهدي الاولى، سهرتنا الاسبوعية جماعة نازله. عمتي عمتي جاك عسل مجاني. الله يا سي زير القدس. الكويريه مجبدين والله الا مجبدين. جاوبوا المجتهدين. وجمعتنا فينا هي وغزال مالو نساني. من راسي وكلها بنقول راسي. هذه راه كورة عطيتها له ماركة باس. ابراهيم العلمي. ابراهيم. موعدكم مع سهرة جماعتنا زينة السبت مساء على الأولى. عافاك ولدي، الله يرضي عليك حبيبي، البس قميصك انا مزوقه فيك. مهدي هكا بدي لبس قميصك انا مزوقه فيك ولدي. ماما الله يهديك، صافي قلت لك غير لبس قميصته، هي غير لبس قميصته. هي دابا لبس ولدي راه البرد. صافي خليو على خاطرو. يلا مهدي مشينا. فاش خليو على خاطرو؟ يلا نمشيو، حنا اش غادي نبقاو نديرو هنا؟ حنا راه غادي نمشيو معاكم. من الاحسن بلاش، الا بغيناكم نعيطوا في التليفون. هضري مع هاد الولد ديالك قال لك من الاحسن بلاش، هضري. فاش غادي تنفعهم؟ خليه يمشي بوحدو مع خوه. مزيان تبارك الله، دابا انا وليت زايد في هاد الدار. يلا مهدي يلا. عادل رد البال لخوك وما توصل عيط لي. تهنى يا ماما. صافي يا ماما صافي، كلشي غيكون مزيان. كلشي غيكون مزيان ان شاء الله كلشي. ما كيما كتشوفيش. اسمح لينا خويا عافاك، اسمح لينا. انتوما تبليتوا بهاد المشاقف كاع. اسمح لينا خويا عافاك، حيد علي داك التليفون ولا غنلوحو. واش كتشوفي راسك كيفاش جاية؟ راه هو اللي دخل فيا. انت اللي دخلتي فيه، جاية ما كتشوفيش حتى قدامك. راه غير شي حاجة ديال القراية. شي حاجة ديال القراية؟ هاد الهضرة سيري قوليها لاختي عيشه، ما تقوليهاش ليا انا. راه كنشوفك شنو كديري نهار ما طال وانت خاشيه فمك في تليفونك. عرفتي شنو خالتي؟ عرفتي كون ندير بناقص من الطبيب كنحس براسي مزيان دابا. اش بغيتي اختي عيشه تسخط عليا؟ En plus مده هادي وانت ما عجبانيش، tu as une très mauvaise mine. هذاك غير العيا والله. واش انت قدك في هاد l'âge وكيهضر على العيا؟ واش من القراية كنتسخسخ؟ القراية اللي كتسخسخ ولا التليفون اللي كتسخسخك؟ عندك حسابك ما كنديرش la remarque، راهي ما كنبغيش نهضر حدا ماماك وباباك باش ما يحيحوش عليك. اصلا دابا كلشي كيتكونيكتا، شنو بغيتيني ندير؟ كلشي كيتكونيكتا ولكن بالعقل، ماشي بحالك انت ديما مخشيه في داك التليفون. يلا اجي بعدا. قرايه ça va؟ Ça va ça va مزيان. خاصك تقراي مزيان هاد العام باش تجيبي une bonne note، comme ça تقدري ديري اللي بغيتي مور الباك. ما عرفتش الصراحة خالتي، انا باقا حيره، باقا ما عرفتش شنو باغا ندير. انا كتعجبني بعدا بهاد الصراحة ديالك، ما كاينه حتى شي matière كتعجبك اكثر من شي الاخر؟ ما عرفتش هاد العام والو، ما كنحس براسي حتى شي مادة داخله زعما ومش عليا نقراها. Par contre العام الفايت كنت كندخل ال maths كيعجبني نقراه وكنت كنحضر ليه وكلشي. هاد العام جا واحد ال prof كرهني فيه، وحتى المدرسة ما كايناش l'orientation، كيجيو حتى لاخر د العام كدير واحد الورقة كيقول لنا عمروا فيها اش بغيتو، صافي كنعمروا كلشي كيعمر الهندسة، في الاخر كنلقاو راسنا في la fac. هاد الهضرة ماشي عليا انا، يلاه نمشيو بحالنا. وحطي داك التليفون وديري la ceinture. السلام عليكم. السلام عليكم لا عيشه. اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ فين هاد الغبرة؟ الحمد لله. كي داير انت مع شي خدمة وكي داير مع حنان؟ ايوا الحمد لله، الخدمة راك عارفه. ايوا مع حنان دعي، قولي الله يسهل الامور. امين. كلشي مزيان انت؟ الحمد عزيزي لله. الطيب لاباس عليه؟ كلشي لاباس. الله يطول لي عمرك. فين هي حنان ما جاتش؟ والله ما عرفت، من الصباح وانا كنعيط لها ولكن كتقطع عليا، انا راني مشوش عليها. ايوا صافي، الا ما جاوباتكش هي صافي مزيان. واجي العيشة، اويلي فين غادا؟ وما ضيفناك ما كبرنا بك، غير غادي تجي وغادي تمشي حشومه خايبة حتى المعاوده كاع. عاوتاني قريبه وكعب غزال وطلعوا لي في الراس. لا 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 لا، احسن زعزع فيك يا كازا دابا غادي يحضر. قسما بالله اختي عيشه الا ما راكي عزيزه وراه ربي اللي شاهد معزتك عندي قداش. ما فيكش شكا جواد، صافي بحال الا شربتو. وخليني نمشي نشوف اختي، انا راه شوشاتني. غير لا عيشه الله يرحم لك الوالدين، الا شتي حنان قولي لها واحد جوج كلمات اللي يحنوا قلبها عليا، راك عارفه شنو كاين. واخا سيدي، يكون غير خاطرك. الله يخلي لك عزيزي الطيب، الله يشدك في بنتك اسماء. سير انا بغيت ربي يحفظكم، انا بغيتكم ديما تبقاو الفوق الفوق. صافي صافي، زعزعتيني اخويا، زعزعتيني. واخا اختي عيشه الله يديك على خير. ويلي ويلي ويلي، واش شافتني كناكل الحلوة؟ ويلا تيقتك منين قلتي لي ما عندكش منين يدوز. بسم الله الرحمن الرحيم، جاب لي انتيا. صحابي راك صبحة مصدومة عاطفيا، بصح تبارك الله عليك ما عندي ما يتسالك حنان. ها bonjour ديالك. الصدمة العاطفية حاجة وكرشي حاجة، نموت انا بالجوع باش تبقاو نتوما على خاطركم. دغيا كديري mise à jour. ها؟ من بعد نشرح لك انا عندي ما يدار. شوفي معاك شكون. السلام خالتي، كي دايرة لاباس؟ سلامه بنتي، كي بقات ماماك وكي بقينا حنا؟ هاي لاباس عليك. عيشه زيدي جيدي حبيبتي جيدي، نهار كبير هذا، صارتنا بركة. الله يبارك فيك. مالك ياك لاباس؟ كيفاش ياك لاباس؟ ما نجيش نشوف اختي؟ ما تقوليش اختي من الصعب انا تبقى تطلي عليا كل شوية، ما تقلقيش مني، راني حالتي اختي والله المحل ما مشيت طليت عليه اسمك، ما عرفت داك الصكع ديال جواد اش داير تما. انا راه زدت عندك دابا المحل قبل ما نجي، وجواد راه داير الخدمة بحال كاينه انت وكثر. ما تحافينيش يا عيشه والله راه ربي اللي عالم بيا اختي. الهبيله، واش انا كنحافيك؟ دابا حنا خاصنا غير واحد براني هو اللي يجي يفقصنا. واش هذاك الشيء اللي داز علينا في الصغر راه كون نديروه فيلم ما يثيقوش به الناس. انا اختي اقسم لك بالله اختي الى البارح ما نعستش، بقات فيا فقصة، بقات فيا غبينه شمته الليل كامل وانا نحط قه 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 قه، ما بردت وارتاحت حتى حطيت عيني على المخدة، داتني عيني وتوقف علينا امنا الله يرحمها. خصنا اختي نديرو شي صدقه. الله يرحمها مسكينه ويسهلها. والله اختي انا بزاف كتخرج ليا في المنام هاد الايامات، ولكن سبحان الله العظيم با مسكين عمره ما خرج ليا ولا شفتو. واش جبدنا دابا هاد الهضرة؟ دخلت عليك بالله عيشه، انت كتعرفيني ما كنحملش نجبد سميتو ولا نتفكرو، راه ما عندناش حنا بوانا، انت باقا لاصقه في هاد بوانا، راه ما عندناش بوانا. الا نسيتي انت اش دوز علينا، نسيتي انت، انا راه ما نسيتوش ديك القهره وديك التماره والسبان والمعيور والضرب في الليل وفي النهار، انا ما نسيتوش. اذا اختي بلا ما تبقاي تجبدي لي الله يرحم باك، والناس اللي عايشين معاهم حنا دابا حتى حد ما عارف علينا شي حاجة، اللي عارفينه ان بوانا ومنا ماتوا وصافي. ما تبقايش تجبدي لي عيشه، انت كتعرفي هاد الهضرة هادي كتعصبني. استغفر الله العظيم، راه بانا واخا هكا كاع. باكتي انا معديبو، انا عقدني في حياتي هذاك باك، هادشي اللي وصلت له انا جوج طلق جوج طلق بسبب باك. واش غنقول لك اختي، وعلم الله حالته بعدا كي دايرة مسكين دابا. يكون كيما بغات تكون، ما تبقايش تجبديه ليا. ايوا المهم جيت تهنيت عليك، خصني نمشي رانا مخلوعه شوية على اسماء. فكرتيني قالت لي هدى دات انا عندها ال clinique. الله يسمعك اختي على بنيتك خبر الخير. امين اختي امين. ردي ليها البال، وعرفتي اش غديري؟ جيتي مشيت انا نلبس حوايجي نمشي معاك، نمشي نقابل محل، شوف داك جواد اش كيدير تما، كيشخوشني اختي ما كنثيقش فيه. ايوا شتي دابا دويتي هكا نبغيك. كبي الكاتاي كبي الكاتاي انا جاية مالكي. واخا. ويلا جا دارو عليا كنسول عليه، وي جا عافاك خويا عافاك، ويلا جا يا صيفط ليا عنبور، ويلا جا باغي نزهع الدوق، ويلا جا وكتافو عراضو ديال السلهام، ويلا جا وصباطو مسيري حدو القدام، ويلا جا عافاك خويا عافاك. شفتك ناشط حنيني مع راساتك، خدام انت ولا مقصر؟ وزعما كاين راه كيعروسه حنان. ويلي فالك راه ملاوط، ما بقيتش عروسه اخويا. ويلي على صافي فرتكتو العش، ياك يلاه جا خطبك على البارح. ما جاش حنيني، هناني وهناك. رسول الله مسكين. ياك ما انا هو السبب. انا يا ولد الحرام اش درتي؟ كيفاش انت هو السبب؟ قر اش درتي؟ غير حيت دابا انت ملي قلتي لي ما تقويش معاه الهضرة، جا عندي قال لي السلام عليكم، قلت له وعليكم السلام، قال لي واش، قلت له واش انت هو مصطفى؟ قال لي انا هو مصطفى، عطيت لك الامانة، قلت لك هي الامانة اللي عطاتك حنان. ومشى بحالته. قلت واقيلا حيت ما عطاتوش الصواب ولا شي حاجة بحال هكاك، قلت واقيلا غيكون مشى مفقوع. عطيتيه الصواب ومشى مفقوع منك تنسيبو. تابعه يا ربي ما تصبح ما تمسمك ما تشوفك لما حمله شاده في حبل. حنان ما ديريش في بالك. شاف حنان، واش بغيتيني نكتبها لك هنا؟ والله ما يبقى فيك الحال. شوفي ياه خيرها في غيرها، وبيني وبينك ما عجبنيش. ياك حنيني ما عجبكش؟ شنو اللي ما عجبكش فيه؟ انت ماشي ديال داك الشكل. انا ما مدسمش. مدسمش داك الخير كامل وما مدسمش. والله يهديك راه مدير ما كنزز. انت ماشي ديال داك الشيء الله يهديك. كثرت الهم كتضحك. مدير ياك حنيني، ولا عندك الحق. حتى انا فكرت فيها، عندك الحق. ما مش انا منين قبل عليا ما بان ليا غادي تفرقع. ماشي ديالي. انا خاصني شي واحد كيفاش نقول لك اللي داير، كنمشي نقول لك خاصني شي واحد، شي واحد بحالك هكا، بحالك هكا، خاص يكون مبطبط. انا ضحوكي وانتيا ضحوكيه بحالي، وانا نشوطي وانتيا نشوطيه بحالي. كيقول لك تلاقى الشبك مع الطرطر وطلعت الصباغه هنديه. داكشي اللي قلت انايا مع راساتي، خصني شي واحد اللي يكون هكا مبطبط. سمين. خليتيها حتى مدسم. نشبع في بوه حصان، نبقى نشبح نشبح نشبح، نعطيه ما طبل النهار نعرس تنبرد. زيد قابل خدمتك. المهم زعما كاين انا راني قلت لك وصافي. ما الهضرة خليها عندك. تابع الله يحضر السلامة. Bonjour. Bonjour. C'est Wolfia Chef? Non, docteur. D'accord. Préparez-moi avec la salle de consultation numéro 5. Ok, docteur. خصنا نستفوا هاد الفقاس. شتك كتفرتت وتاكل اويلي وحده، النص في الفيترينا والنص في كرشك، ما تتمركش ولا مالك؟ واش غادي ندير لك؟ راه هو اللي هشيش. ياك حنيني هشيش، المرة الجاية نخلطوه لك بالبغلي باش يجيك قاصح. شحال داير كاع هاد الفقاس هذا؟ 3 دراهم الفقاسه؟ انا لا، انا غادي ناخذ كيلو وحيديه ليا من داك ال salaire اللي كتعطيني. يا على ال salaire، خدام في البنكه تو كاع ديك لا باغي تقاد باز، راه ما تتحشم ما تترمش. نقدر نهضر معاك بوحدك؟ Oui bien sûr، ما حداش معايا. بلاتي انت مهدي تسناني هنايا، تسناني ما نتعطل. صافي صافي كون هاني، عندك تحرك. صافي. الفطور ديالي كاين. شنو الفطور؟ الفطور ديالي مازال ما فطرتش اليوم. سير جلس في بلاصتك، سير تجلس في بلاصتك. غادي نمشي بلاصتي انا. سير تجلس في بلاصتك. بلاصتي. شوف لي البنات اش كيديروا، سالاو ديك ال commande اللي قلت لهم عليها. راهم خدامين فيها، راه بقى لهم والو يساليو. الورقة. خصنا الورقة. الورقة. دابا عاد كتقول لي ناقصه الورقة. الورقة د البسطيله. هو قولها قبيلة، قولها قبيلة ملي كنت السلام عليكم. عليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عافاك تصايبوا الحلوة د عيد الميلاد. واخا ما نكونوش نديروها غنديروها. اي يا سيدي قول لي شحال بغيتي من كيلو وشحال. باش كتنقص من ورايا؟ انا راه هي مولات شي، انا هي مولات المحل، انا هي ال patronne، انا هي اللي كن commander في هادشي كامل. هز هادشي سير ضربها بالتجفيفه للكوزينه، يلا طلق راسك. مرحبا سيدي، مرحبا. سيدي شحال بالخاطر؟ كتصايبوا الحلوة د عيد الميلاد. لمن بغيتي هاد الحلوة؟ بنيه، وليد، المدام؟ لا ما كاين ولاد، ما كايناش حتى ماماهم. بغيتو لبابا يلاه دار 70 عام. ما شاء الله تبارك الله، الله يخلي لك سيدي. مرحبا مرحبا. شوف حنا عندنا الشكالات كثارين ياك، بحال هكا غنبقى نوريك ما غاديش يقدك الوقت. ها انت قيد لي نمرتك، انا غادي نصيفط لك كاع الاشكال اللي عندنا في الواتساب واختار اللي بغيتي. ان شاء الله مرحبا بك، الله يجعلك client دايما عندنا ان شاء الله. الله يبارك. غنعجبوك غنعجبوك ان شاء الله ان شاء الله. السمية؟ رضا. حنان. حنان. مرحبا سيدي مرحبا. انت بغيتيها؟ غدا ان شاء الله. ان شاء الله كون هاني، غدا ان شاء الله تلقاها موجودة. مرحبا. انا كنساين ان شاء الله. شكرا. ان شاء الله. رضا والله وراضيناك، دلع حتى ودلعناك يا finale. عجبك اختي؟ مالك قطعتي فيا الدراري ياك لاباس؟ تي دخلنا عليك بالله، واش باقي ما بغيتيش توبي؟ ياك يلاه واحد صيفطتيه البارح، ما تحشميش، هذاك وجهك ولا كفاك. مناش غنتوب؟ لقيتي يدي في جيبك باز، ما كتحشمش انت. السيد سولنا حنا جاوبناه، اويلي ما نشوفوش الزين حبوا مولانا، اعوذ بالله مش تعرف. شتي راه ترى غتبقى تركب فيا السكر، حق لي الحق. انا صابره عليك هنايا في هذا المحل على وجه امك الحاجة مريم، اما والله تجري عليك. ارى السكر وانا كنقول مال السكر كينقص. مزيان ملي هضرتي مع صاحبو وقال لك باللي راه خدا المعجون وباللي راه اول مرة كياخذ هادشي. oui هو قال لي غير خداه تبدل ولا واحد اخر، يعني ولا كيتخيل شي حوايج وبدا كيغوات وهرب. علم الله شنو غادي يكونوا مخلطين معاه. على حسب ما قال لي صاحبو كلهم خداه، ولكن مهدي بوحدو هو اللي وقع له هادشي. على حسب عاوتاني le corps ديال كل واحد، الدماغ ديالو داكشي ماشي زعما ما محددش، غير هي راه كيكونوا مخلطينه مع مواد كيميائية خطيرة. غتطلع عند الدكتور عبد العظيم، راه اختصاصي في هذا النوع ديال الامراض. D'accord؟ Oui. وانا غادي نهضر معاه. Merci beaucoup docteur. نتمنى هادشي ما يطولش. J'espère aussi. Merci beaucoup. Je t'en prie. فيك واحد le jeune كان هنا ما شفتيش؟ هذاك الولد كان شوية bizarre، جا وقف عليا هنايا طلب مني الفطور ومن بعد مشى من هاد مشى هنا. عادل، عادل مالك؟ Mon petit frère كان هنايا ما عرفتش فين مشى. يقدر يكون كيتسناك على برا. Il n'est pas bien، خصني نلقاه دابا. عادل calme-toi، الا خليتيه هنا غادي يكون غير في شي بلاصة في la clinique. فين يكون مشى فين؟ اختي عفاك قلتي لي داز من هنايا. Oui يلاه داز من هنا وطلع. عادل، عادل. يا حليلي شي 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 فين غادي؟ شتك هربان. اختي حنان راك تيخوي لك الدراس، عاش من شافك اخويا؟ فين هاد الغبوره هادي؟ لا راه ما فاهماش الموضوع، راك باغي نتصل بك ونشرح لك. اش غتصل بيا؟ واش غتشرح ليا؟ واش غتقول لي فرشك سيدي ربي بنتي على حقيقتك؟ لا راه غير انت اش غير شتي انت ما يصلحوش لك بنات الناس بحالي، انت ما خصك شي وحده كلاليه مسالسه ومقاسيه هي اللي غادي تعرف لك مزيان. وراك ما انت اش غتقول لي؟ كمارتك راه قلت لك ماشي ديال بنات الناس. وما انا اختي على تخسر الهضرة اش درت لك؟ تخسر الهضرة؟ كون بغيت نخسر الهضرة اقسم بالله تنخليك تدرك بودنيك، ولكن انا ما بغيتش حيت انا بنت الناس. اجي لهنا، فين غادي؟ كحب. شنو كحب؟ كحب لي اخويا واحد 1000 درهم فلوس الحلوى والورد اللي بغيتي تديه. 1000 درهم كلها ما اختي واخد عندك. ما غنزيدش معاك الهضرة، غتحط دابا 1000 درهم ولا والله تندير صبعي في ودني ونفيق هاد عباد الله كاملين. يلا سربي باش نتفك انا وياك حساب صابون. يلا. شتك جالس كتحسب؟ يلا حسب الخطوات. وراه اكثر من 1000 درهم هذيك. 1000 درهم يلا الخلاص ديال قد هكا من داكشي اللي خسرت عليك ملي كنت اخويا تضرب في الشوا مع راسك وتدرع، كان عاجبك الحال. يلا زيد وكولني، الله يغبر لكم الشقف وليتو باغيين تعيشوا على قفا العيالات. هاد الفرمليه يديها مسمومين، درت لي تقبه في يدي. اسماء بركة من الفشوش، راه ضراتني. دابا اللي سمعك يقول خدينا الكسل ديال الدم، هاي قطيره باش نديرو les analyses. قطيره سهلتيها، عرفتي انا عطيتك فلوس نمشي في طاكسي. اسماء واش انت باغا تخرجي لي تجبدي لي الصداع والمشاكل ولا شنو؟ ويلي انا شوفي داك الولد شنو كدير؟ شنو كدير؟ هبط. سيري بحالك. هبط عافاك، هبط. سيري بحالك راهم جاو يبكيو. من تما هبط. فين غاديين؟ اش كدير؟ ورجعوا. وتسناوني. هبط. اش كتصوري فيا انتيا؟ حتى انت علاش كتصوريه؟ اش راكم كتشوفوا فيه؟ هبط عافاك، هبط. رجعوا علاش مش مهدي؟ رانا جاو يديوني. مهدي هبط عافاك، هبط. اخويا عادي جاو يديوني. مهدي لا هبط مهدي، انا معاك. رجعوا. مهدي هبط عافاك. هود انا معاك. لا عادي خاصني نمشي، راه شافوا الناس وما يمشيو صاحبي. غير هبط دابا، هبط مهدي. نمشي بشوية عليك، بشوية عليك، بشوية. ودابا فوقاش غادي يرجعوا؟ هما فوقاش؟ شحال كنتسناهم؟ واخا غير هبط عافاك، هبط. حتى انت راه كيبغيوك، غادي يجيو يديوك، ماشي دابا ولكن هما غادي يجيو يديوك.